شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول صلى الله عليه وسلم: وجعلت قرة عيني في الصلاة. كيف تكون الصلاة قرة لأعيننا؟ يجب أن نستشعر أن الصلاة هي منحة ربانية جعل الله لنا حبلا نتمسك به ونتصل به سبحانه وتعالى، فكانت الصلاة صلة بين العبد وربه. تستشعر أن هذه الصلاة يكفر الله بها ذنوبك. جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أصبت حدا فأقمه علي. وحضرت الصلاة فصلى الرجل مع النبي صلى الله عليه وسلم، فلما قضى الصلاة قال: يا رسول الله، إني أصبت حدا فأقمه علي. فقال صلى الله عليه وسلم: هل حضرت معنا الصلاة؟ قال: نعم. قال: فقم فقد غفر الله لك. والحديث متفق عليه. الصلاة يا عبد الله يكفر الله بها ذنوبك ويحط بها خطاياك. يقول صلى الله عليه وسلم: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات، هل يبقى من درنه شيء؟ قال الصحابة: لا يبقى من درنه شيء يا رسول الله. قال: فذلك مثل الصلوات ال5 يمحو الله بهن الخطايا. تذكر يا عبد الله أنك في نعمة عظيمة ومنحة ربانية كبيرة حين تذهب إلى الصلاة، تذهب إلى المسجد. يقول صلى الله عليه وسلم: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له في الجنة نزلا كلما غدا أو راح. والحديث متفق عليه. اعلم أن هذه الصلاة هي سبب لتفريج الكروب، سبب لراحة نفسك يا عبد الله. ألم تقرأ قول الله: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. كن من المصلين، فإنك ما سجدت لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة. نسأل الله أن يجعلنا ممن حببت وجعلت قرة عينه في الصلاة، والحمد لله رب العالمين.